يا مطلع رفعت هواك من الطلا وقريب دمي. يا مطلع رفعت هواك من الطلا وقريب دمي. أحبني لك والزمان انتي أبويا انتي أمي. أحبني لك والزمان انتي أبويا انتي أمي. أرواحنا والشباب نفاكي وفداكي روحي وعليا. ماليش يا مصر حبيب غيرك أميل إليك في دنياي. ماليش يا مصر حبيب غيرك أميل إليك في دنياي. ده أنا اللي ربي بخيرك وازاي راح انسى هواك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، اللحظات القادمة بإذن الله ستكون مع شخصية فزة سيذكرها تاريخ مصر. عرف بحبه لمصر ودفاعه عن حقوق الإنسان في مصر. يمكن كان أول السلم الصحفي اللي صار فيه أستاذنا الفاضل أن صار في قسم التحقيقات، ومن قسم التحقيقات تعرف على الكثير من الخبايا والأسرار، ثم بعد ذلك حمل هذا الملف على مستوى مصر كلها حتى أصبح مدافعا عن سجناء الرأي، مدافعا عن حقوق الإنسان مهما كان هذا الإنسان. عرفناه في كل المؤتمرات وعرفناه في كل الدفاعات عن حقوق الإنسان في مصر، على سلم نقابة الصحفيين وعلى سلالم دار الحكمة نقابة الأطباء وفي المحامين وفي كل مكان. حمل هذا الملف وإلى الآن يرفع علم مصر. يمكن احنا عرفناه كلنا، ولكن احنا في شوق فعلا نتعرف على نشأته ونتعرف عليه عن قرب وعن أسرته وعن زواجه وعن دفاعه عن حقوق الإنسان في مصر وعن حمله لهذا الملف. معنا هذه الشخصية الفزة المحبوبة إلى قلوبنا جميعا، الأستاذ محمد عبد القدوس، عضو نقابة الصحفيين بمصر، ويعرفنا بنفسه عن نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا بشكر صديقي أستاذ جمال ماضي على هذا التقديم. وأنا اسمي محمد عبد القدوس احسان عبد القدوس، هذا هو اسمي بالكامل، عشان كده ما بكتبش محمد احسان عبد القدوس في المقالات، بكتب محمد عبد القدوس احسان عبد القدوس، لأن أنا متسمى على اسم جدي، متسمي على اسم جدي رحمه الله محمد عبد القدوس. ولدته في يوم 29 جمادى الآخرة سنة 1366 هجرية. نشأت في عائلة ممكن تقول إن هي عجيبة شوية أو فريدة بالنظر، يعني صح يعني. عائلة رضوان، يعني ما لا يعرفه الكثيرون إن عبد القدوس اسمه طارق على عائلة، اسمه طارق على عائلة. احنا عائلتنا عائلة رضوان، واصلها في حاجه برضه قوي زيدان، بس عبد القدوس ده جديد بقى.
أبو جدي كان خريج أثري، قاضي شرعي، وفي ذات الوقت بيحب الموسيقى، يحب الناي، يحب الموسيقى. فكان في واحد بيعزف ناي اسمه عبد القدوس، هو يحب الموسيقى دي، فسمى ابنه محمد يعني أضاف له لقب عبد القدوس تيمنا بالموسيقي النابغ ده اللي هو صاحبه. فبقى اسم جدي محمد عبد القدوس أحمد رضوان، أحمد والده عيد والدي احسان عبد القدوس، احسان محمد عبد القدوس احمد رضوان. فقط بقى حكايه رضوان دي خالص، فقط ده اسمه بس احسان محمد عبد القدوس. ف يعني البيت اساسا بيت فن زمان، رغم ان جدي ده كان اللي هو الشيخ الازهري ده، طبعا الشيخ الازهري يحب الفن، ده امر يعني غير متصور كثيرا يعني. فهو عشق الحريه، حب الفن، احترام المرأة، احترام المرأة. أنا شخصيتي تتضح من خلال علاقتي بوالدي. علاقتي بوالدي علاقة فريدة من نوعها جدا، واحكي أمثلة عليها. أنا من جيل 67، جيل الهزيمة. نشأت في بيت ليبرالي، بيت ليبرالي كل ما تحمله هذه الكلمة من معنى. عشان أشرح يعني بيت ليبرالي لا يكفي، يعني مش هقعد أتكلم كلام نظري، أنا أفضل أتكلم يعني أمثلة وحاجات عملية وحياة عملية. وأعتقد إن والدي رحمه الله احسان عبد القدوس كان له مواقف ليس هناك أب مع الإسلام. وأنا لما أحكي هذه المواقف هتقولوا فعلا احسان عبد القدوس هذا أستاذ الحرية وأستاذ الليبرالية إلى درجة لا يصدقها عقل. عندي بعض القصص كده الفريدة من نوعها التي لا يمكن أن تحدث إلا في بيت احسان عبد القدوس. اتجهنا كلنا للدين، كل جيل اتجه صواب ربنا بعد هزيمة يونيو 67. كده ما كانش لنا يعني نعرف الدين ان هو مجرد عبادات خلاص يعني. لكن بعد سقوط اصنام الاشتراكيه اتجه جيلي كله الى الكتاب. كان ليا الشرف ان انا اول مظاهره ضد عبد الناصر منذ سنه 54 كانت مظاهره فبراير 68. فبراير 68 احتجاجا على هزيمة يونيو 67. كان في هذا الوقت كنت طالبا انا واخي احمد عبد القدوس، انا في كليه هو في كليه الهندسه. طبعا كان لنا حدث قبلها بيوم، كان في العمال كان خرجوا جامعة القاهرة تحركت، أنا فاكر كان يوم سبت. تحركنا كان في فبراير 68. هو كان مظاهرة انطلقت بالحقوق، خرجت الكليات الثانية وانطلقنا إلى مجلس الشعب الذي كان في ذلك الوقت يسمى بمجلس الأمة. طبعا كان في تجاوب جماهيري كبير جدا. رحنا عند مجلس الأمة، خرج أنور السادات. أنور السادات كان هو رئيس مجلس الأمة في هذا الوقت، خرج مقابلة الطلبة
هو طلب الشرفه، يعني طلب الشرفه مجلس الشعب عشان يبص على الطلبه. وبعد كده روحنا زمان فضلت وراه. كانت مفاجأة كبرى حوالي الساعة 5 بعد الظهر عندما اتصل أنور السادات بمنزلنا. قال لي والدي أنا شفت أحمد هو كان كان اسم الدلع أكا وممد، اسم الدلع هو كان صديق مقرب، هشرح ليه هو كان صديق مقرب. أنا شفت أكا ده في المظاهرة، وأكيد أخوه التاني ده معاه. أنت بدل ما تقعد تكتب قصص روح ربي أولادك الأول، روح ربي أولادك الأول. والدي كان يعنيها رئيس تحرير أخبار اليوم، رئيس تحرير أخبار اليوم. المفروض وفقا للآن يسور علينا يقول إيه ده؟ طب تبني بتاعي أنتوا إيه؟ قال بس الله كلمني وقال كذا كذا. تاني يوم نزلنا، انتوا رايحين فين؟ كنا رايحين الجامعة، ليه؟ كنا رايحين صباح ليل من النزول. احنا عايشين في بيته، فرحنا الجامعة. المية بقى الوضع تغير تماما، حصل اشتباكات مع الشرطة، وكان لسه أمن مركزي كان لسه طالع جديد، لسه الأمن المركزي كان طالع جديد خالص بقى. حصل اشتباكات مع الشرطة وكده، نجح الطلبة لأول مرة في اختراق حواجز الأمن، وطلعنا من جامعة القاهرة إلى بيت عبد الناصر. شوف مسافة، كل دي مشي، كل ده مشي، كل ده كل شوية يحصل ضرب ويحصل حاجة. لحد ما اتفضل آخر خالص الصبح لحد المغرب، قبل المغرب. والدي ما كانش مهموش وقت تليفونات السادات، هو همه قوي إن إيه؟ إن أنا أكون متعور. كان في كلام الجيد ان انا اتعورت في مصارعات. جات لي سكات ايه تعبان جدا بقى، كنت فعلا خدت لي خدوش كده، بس الحمد لله ما كانش فيه اصابات. صدر قرار في نفس الليله باغلاق جميع الجامعات. جميع الجامعات، اغلاق جميع الجامعات. فتالت يوم نزلت انا واخويا رايحين الجامعه. هو بقى زعل، ايه ده؟ الجامعه مش مقفوله، الجامعه تعملوا ايه؟ تروحوا تعملوا ايه هناك؟ قلنا هنروح نشوف. لو الوضع ما فيش حاجه خلاص هناك. هو والدي كان رئيس تحرير، واليوم زي ما قلت لكم يعني جزء من النظام. واليوم في هذا الوقت كانت مهمه جدا، كان اكثر الجرائد توزيعا. فرحنا لقينا الكوردونات الامن المركزي قافله جامعه القاهره، وبعدين عرفنا ان في اعتصام في الهندسه. الطلبه المعتصمين في الهندسه لحد ما يطلع عندهم مطالب والحين يتفرج عن زملائهم الطلاب. احنا بقى لازم ايه؟ انضم الى هذا الاعتصام. رحنا دخلنا جنينه الحيوانات، رحنا ناطين من السور وقلنا في الهندسه. الدنيا بقى كانت مقلوبه خالص خالص. اعتصام، الظاهره دي كانت حديث العالم. حديث العالم كله. مدارس السعوديه حاولت تنضم لنا، بعد كده اتضربت. المهم بقى كان في طبعا تعين كل الشوارع مقطوعه خالص. قاعدين احنا محاصرين في داخل كليه الهندسه، كوردونات علينا ومفيش. عبد الناصر يعني كراجل راجل ذكي. عمل فكره، يعني محدش خاطر هو عايزين يطلعونا في نفس الوقت. يعني حكايه اقتحام الجامعه وهم احنا قلنا حكايه عليها زمان يعني. عمل ايه عبد الناصر؟ بعد 3 ايام، عمل 3 ايام في داخل كليه الهندسه. في يوم بقى كان يوم بعد الظهر لقينا 80 عربيه تاكس جايين. قلنا ايه هو ده؟ عشان قلنا اذا بقى لهم تاكسيات بقى كلها. قلت ايه؟ تاكسيات جايبينهم، راحوا مرصصينهم قدام كليه الهندسه، يلا اتفضلوا هتروحوا مجلس الامه عشان الحكومه تناقش مطالبها. بعض منهم قال بقى لا، هم يجوا احنا بقى تاني لا، انتوا عندكم مطالب هتاخدوها في مكان البرلمان. طب في تكريم اكتر من كده؟ في تكريم اكتر من كده؟ مفيش اكتر من كده. فعلا طلعنا كلنا على على مجلس الامه. مسؤول على اساس اخبار يوم كلها. طلعنا كلنا على مجلس الامه. لقينا بقى انور السادات، لقينا غزير شقير، مش كده كان وزير تعليم،
شعراوي الجمعه ده كان وزير الداخليه، قاعدين بقى في واحد قاعد يصور كده، قلنا هنطلع في الصور في الجرايد، اتاريه مصور طبعا الداخليه. قال لك انا سيب قاعد يتكلم بقى بكلامه، قال لك البلد احنا ما نستحملش، احنا الشباب ثوره الشباب شيء طبيعي. عبد الناصر عارف طبعا البلد لازم هيتغير، لازم يحصل فيها تغيير، مش عارف ايه الكلام الفاضي اللي قاله. قال لك انتوا هتطلعوا تروحوا وبعد كده طار الروح هيفرج عنه خلاص يعني الله كذا وكذا. فعلا كان هو بعد كده بعد كده طلع بقيت 30 مارس، يعني في بعد كده قال لك بقيت 30 مارس. بعد كده 3 ايام بالظبط او اقل حتى، خبر في الاهرام صفحه اولى اتبروز كده: عزل جميع المسؤولين الذين اشتركوا او لديهم في المظاهرات في بولندا. قال لي شوف الخبر ده قال ايه اهميته يعني ايه اهميه الخبر ده ان هو اتحط صفحه اولى في الاهرام ومع يتبروز يعني. قال لك انا هتشيل كام اوقات كام، مفيش يومين واتشال احسان عبد القدوس من رئاسه التحرير القريب. معلش بقى انتوا السبب، وانتوا اللي جبتوا لي المصايب، وانتوا اللي وانتوا اللي بلاوي، وانتوا اللي السبب، انتوا اللي جبتوا لي في داهيه. انا فرقت معاه خالص. فهل واحد يكون سبب، ابني يكون سبب في عزل ابوه وابوه ما عملش اي حاجه، بالعكس يكون شيء طبيعي، ما حصلش اي حاجه نهائي. هذا هو احسان عبد القدوس. هل ده ممكن تحدث في اي بيبقى الا منزل احسان عبد القدوس؟ هذه القصه. يعني قبل ما ننتقل الى القصه الثانيه، والقصه الثانيه دي اشد غرابه بالقصه الاولى، هقول علاقتنا وانور السادات. يعني انا نشأت في البيت كل عمالقه مصر عرفتهم، اهل الفن كلهم، جيل الذهبي، ام كلثوم وعبد الوهاب وعبد الحليم حافظ وفريد الأطرش والادباء، او قصدي الفنانين فاتن حمامه شاديه، هذا الجيل كله. وبعدين في اصحاب الاقليه مصطفى امين وانيس منصور وهيكل كل عرفتهم، قربت منهم، عشت معاهم. كان يوم 31 ديسمبر كل دول كانوا بيترددوا على بيتنا، مش احتفالا براس السنه، لا احتفالا بعيد ميلاد والدي. ووالدي كان مولود في هذا اليوم، فكان بيقولوا كل سنه وانت طيب قبل ما ننطلق واحد يروح يصرف في حته. يعني بنت البرالي، وهذه القصه تقول اللي انا قريتها تقول لي احسان بص دينا حريه ولسه لحد القصص كمان. يعني علاقته بانور السادات، يعني هو كان صديق انور السادات، ومع ذلك ما كلمش انور السادات وقال له معلش وعشان خاطري واعفوا، يعني ده ابن اولاد سيدنا الطيش وكده، ده ابدا ولا يتكلم ولا اي حاجه. خلاص تعالى هو احسان مسؤول، يفتح ان هو كاتب ما يهموش هو اي حاجه. في قصه اسمها في بيتنا راجل، من اشهر قصص والدي، دي قصه حقيقيه. هو في قضيه اسمها مقتل امين عثمان. امين عثمان ده كان واحد عميل للانجليز مضطر بالوفد، فقتل واحد اسمه حسين توفيق، اتقبض عليه وبعدين هرب من المستشفى. كان لازم يستخبى في حته. استخبى فين؟ لحد ما يسفروه ورا، استخبى في بيت احسان عبد القدوس. المتهم السابع في هذه القضيه هي قضيه امين عثمان اللي خد براءه، كان هو انور السادات. فمن هنا نشأت العلاقه قبل الثوره. والدي هو اللي شغال، كان هو اتفصل من الجيش، فوالدي اللي شغاله بعد كده في دار الهلال قبل ما يعود تاني الى الجيش. هو كان زمان هو صديقنا انور السادات. وبعدين هو والدي قعد سنه مفصول، وبعدين رجع تاني سنه 69. كان انور السادات كان مسك اخبار اليوم، حاجات غريبه. ايه دخل انور السادات اساسا في الصحافه؟ يعني ممكن تسال يعني ايه دخل انور السادات في الصحافه اساسا؟ هو كان ايامها نظام الاتحاد الاشتراكي ده، فكان هو انور السادات اصبح مسؤول عن اخبار اليوم. رجع والدي تاني رئيس تحرير اخبار اليوم. المهم وبعديها حصل موقف ان والدي كان
انور السادات كان جت مبادره اسمها مبادره روجرز وقف اطلاق النار مع اسرائيل سنه 69. فمصر قالت، انور السادات قال مصر رفضت المبادره. فكان انور السادات جماعه مصر كان موجود في روسيا، فرجع من روسيا قال لي انور السادات مين قال لك ان مصر رفضت المبادره؟ انا قبلتها، روحوا اقعدوا في بيتكم. فراح قعد في اسكندريه وهو نائب رئيس الجمهوريه، فايه كعادة المصريين المعروف ان واحد مغضوب عليه راحوا مقاطعين معاه، يعني مقاطعين ما يسويش فيه. الا والدي راح زاره هو والدتي، راحوا زاروا بيت في اسكندريه. فانور السادات شال الجميل ده، فلما جه رئيس الجمهوريه سنه 71 عين والدي بقى مسؤول عن مساله اخبار اليوم كلها. انا من 68 وانا مشاهد. من 8 بقالي 40 سنه. 40 سنه مشاغبه الى هذه اللحظه، مشاغبه من اجل ما اعتقد ان هو قصه تانيه غريبه جدا. ورصتها واحد معلق صوره عدو ابوه في بيته. واحد معلق صوره عدو ابوه في بيته. في بيته هو ايه؟ عايش فيه مع ابوه. يعني هو عايش مع ابوه في بيت واحد. فجه راح معلق صوره عدو ابوه في البيت. انت طبعا هتقول لي شغل مجانين ده. هتقول له مش عارف تستعجل يعني ايه؟ يعني ازاي يعني؟ ازاي واحد يعلق صورة واحد؟ يعني هو عدو والده يعلقها كده ويبروزها؟ يعني ايه الكلام ده؟ طبعا مش هتصدقها، او قصه تقول لك دي قصه اسطوريه او قصه فيها مبالغه. دي قصه حقيقيه 100%. انا بطل، والدي بطل. سنة 69 حصل انقلاب ليبيا. ظهر حاكم جديد مختلف عن الحكام العرب، قذافي. أنا كشاب تعلقت بيه، هو بيتكلم لغة شباب، بيتكلم لغة مختلفة. والدي أول واحد اكتشف قذافي هذا. أول واحد اكتشف قذافي هذا راح إيه مهاجم. أخبار اليوم بتاع 72 كده، ابتدى يهاجم. فإيه أنا طبعا زعلت. ليه بابا فاهم قذافي؟ ده راجل كويس، ده راجل بيتكلم عن الإسلام، ده راجل إيه؟ أنا ده دكتاتور زي عبد الناصر وأسوأ. ولا تصدق تقول ده. راح إيه؟ رحت أنا معلق صوت قذافي في الأوضة عندي. كانوا تحدي يعني. المفروض إيه؟ أي وقت الأب يخش يقطع صوت القذافي ويرميها. عكس هو ده كده يعني. ما عملش كده. ما عملش كده ليه؟ إن هو ليبرالي. قال لي أنت أوضتك أنت حر فيها. الكلام ده أوضتك أنت حر فيها. تعالى ارجع. ما تطلعنيش بقى صوت القذافي بره. أوضتك أنت حر فيها. حد ممكن يعمل كده إلى أحسن فلوس. المهم إيه بقى؟ كان في شهر الصيف كده، في الصيف أنا فاكر 72 أو 73 قبل حرب اكتوبر. لقينا قال لي الدولة داخلة على البيت عندنا. الله ايه اللي حصل؟ قال لك ده اكتشفوا في مؤامرة دبرها القذافي ضد احسان القدوس. عايز ايه؟ مسك واحد في اسكندرية كان راح في بار اتصل كده سكران يقول لك احسان القدوس ده مش هيحملني طبعا. لا معاه مسدس ومسكوه. فايه قال لك لازم يبقى في حراسه على احسان القدوس وعلى البيت. عمر حراسه. انا ما صدقتش، قلت قذافي انا بحب حضرتي والدي. انا قلت الكلام ده. فايه سبت صوره زي جه قذافي مصر قبل حرب 73. كان والدي ما كانش موجود، كان في اوروبا. طلع بقى لسه صحفي جديد بقى، قصه في الجامعه برضه، بس ايه؟ صحفي زي ما بيقولوا ورد كده يعني، يروح كل حته. فرحت في قابلت القذافي. عندهم مجموعه من الصحفيين. بقدم له نفسي انا محمد القدوس. قال بص كده. انت قال لي انت ابن احسان القدوس؟ قلت له ايه؟ سألت قال لي انت ابن احسان القدوس؟ قلت له ايه؟ قلت له انا بحبك وبقدرك.
راديو طرابلس بعد راديو طرابلس اذاع قال ابن احسان عبد القدوس قال انا معجب بالقذافي جدا قوي. قال لي في اوروبا رجع قال لي انت قلت كده؟ قلت لا، قلت انا معجب بالقذافي لكن ما جبتش 6 كلام دول. المفروض يعمل ايه؟ يا اما قصيده يا اما قطعني يا اما يمشي في قطعها. هو انا عايش في بيته، ما كنتش لسه حتى ما كنتش اتجوزت، ما كنتش عملت اي حاجه زي ما هو بالظبط لحد ما حصلت الحرب. وبعدين اكتشفت القصه، اكتشفت ان القذافي ده حاكم ظالم مستبد زيه زي غيره. فكتبت هذا الكلام كله. والدي عايش، قلت حكيت القصه وقلت انا غلطان 100%، والدي مع حق 100%. وبعيد النظر يعرف ناس، يعرف الاشخاص. فادي قصه ثانيه، قصه اعتقد هي ما تحصلش نهائي، يعني مش تحصل، ما تحصلش نهائي. يعني انا اتحدى ان هذه القصه تكون حدثت في اي مكان الا في بيت احسان. جدتي روزا يوسف، فاطمه يوسف، فاطمه محمد محي الدين يوسف. والدي ايه؟ هذه سيده معجزه، هذه سيده معجزه. انا ما كنتش اعرف عن ايه، يعني هي ايه الاعجاز اللي فيها، ايه الاعجاز اللي فيها. لكن لما كبرت عرفت، افتخرت بيها. اول درس طبعا روزا يوسف هذه يعني غير مقروءه نهائي، بالعكس. روزا يوسف انا ما بقراش روزا يوسف دلوقتي، لكن جدتي روزا يوسف والله كانت عرفت ان روزا هيطلعوا روزا يوسف هيتخذ اسمها كده، وما كانتش طلعت من ده. فاطمه يوسف هذه هي معجزه، معجزه بكل المقاييس. هي من مواليد طرابلس بشمال لبنان سنة 1897 ميلادية. بعد ولادتها مباشرة توفيت أمها اسمها جميلة. فأبوها كان تاجر في الدولة العثمانية في ذاك الوقت التي كانت قائمة، فلم يكن مستقرا في مكانه. فما رضاش ياخد بنته كل شوية يبقى معاه، فهي سابها للجيران يربوها في مقابل مبلغ من المال. كل يوصلوا لهم مبلغ من المال كل شهر في مقابل تربية هذه البنت. هؤلاء الجيران كانوا فيهم قسوة، يعني ما كانوش، بنت طبعا كانت يعني ضايق منهم جدا. وبعدين كده جه انقطع هذا المبلغ، فايه بالاضافه الى القسوه طلعت صفه الندالة. قالت لا، بنتي دي بقى انا خلص منها. كان في واحد مسافر رايح برازيل، قال لي خد البنت دي معاك تسليك في السكه. لكن البنت بقى عملت شقيت او شقيه او متعبه، قالت لا تنزل في اول مينا، كان مينا اسكندريه. يعني بدل ما اسرتنا تطلع معايا بالليل او تروح تلعب كوره مع بالليل في البرازيل بتاعت مصر. فكان في اسره لبنانيه مهتميه بالفن. الراجل بقى قال لي الاسره دي انتوا مش عندكم 4 بنات كده، خد البنت دي تبقى 5. قال لي رب الاسره خد البنت دي تبقى 5، دي يتيمه ملهاش حد. فهكذا ظهرت فاطمه يوسف، فاطمه محمد محي الدين يوسف في مصر، لا اب لها ولا ام ولا خال ولا اي حاجه خالص. هل كان يمكن ان تنجح؟ طبعا لا، مستحيل. يعني بالتعبير البلدي او التعبير العربي او التعبير المصري موضوع مشكل. جاءت جدتي روزا يوسف، شهيره روزا يوسف اسمها الحقيقي فاطمه محمد محي الدين يوسف الى مصر، وسنها اوائل القرن 20 ميلادي، ولا يتجاوز عمرها اكثر من 7 سنين. نشأت أسرة لبنانية هنا في مصر، مقطوعة من شجرة، لا أب لها ولا أم ولا أي شيء خالص خالص. كان لابد لها من ضياع، لكنها نجحت بالجدارة. تبناها عزيز عيد، وهو معروف، وهو أيضا لبناني ومعروف في تاريخ المسرح، كان مخرج. تبناها وعلمها، ما كانتش تعرف القراءة والكتابة، اتعلمت القراءة والكتابة وتعلمت فن التمثيل.
أول دور مثلته كان برضه دور غريب جدا جدا. كان في اسمه عواطف البنين. عواطف البنين مسرحية ده بالشيء. عواطف البنين مسرحية فيها شخصيات ثلاث: امرأة عجوز، امرأة متوسطة العمر، فتاة شابة. من الطبيعي أن تقوم هذه الممثلة الناشئة بدور الفتاة الشابة. المفاجأة الكبرى أنها قامت بدور المرأة العجوز التي تجاوز عمرها 80 عاما. لم يجدوا أحد يمثل دور هذه المرأة العجوز، فقرر أستاذها ومعلمها أستاذ عزيز عيد أن تقوم هي بهذا الدور. ألبسها باروكة بيضاء ويقول لها عصا كده وتتوكل عليه وحط لها مكياج وأدوات التمثيل. ده كان كفاية الوقت ما كانش متقدم في هذا كما نرى. كل هذه الأدوات بدائية كده، وظهرت أمام الجمهور وكأنها فعلا امرأة عجوز، هي فتاة شابة. فكان هذا هو أول دور لها في حياتها. الحياة دي غريبة جدا. فأول واحدة عندها 80 سنة وهي عندها 14 سنة يعتبر أمر مش عادي بقى. وبعدين اضطروا لتغيير اسمها. يعني فاطمة أولا لا توجد ممثلة أو فنانة معروفة باسم فاطمة إلا نادرة. يقول لك فاطمة ده مش اسم مسرحي، مش اسم للذات. فغيروا اسمها إلى روز. روز يعني وردة. روز اللغة الفرنسية تعني وردة، وهي مسرحيات كانت مقتبسة من اللغة الفرنسية. فسموها وردة، لكنها أصرت على أن تتسمى باسم عائلتها. رفضت تتنازل عن اسم العائلة. وده برضه كان أمر يعني غير متوقع من فتاة شابة. يعني هناك مثلا فنانين مثل نور الشريف مثلا، يعني هذا ليس اسمه هذا، يعني اسمه مش اسمه مختلف خالص عن ده، اسمه فني. وفي ناس بيفرق اسمه عنده اسمه فني واسمه الحقيقي. لكن هي أصرت على اسمها اسم عيلتها، سميت روز اليوسف. يوسف هو والدها محمد محي الدين يوسف، فسميت باسم روزا يوسف. وانطلقت. تقابلت مع جدي محمود عبد القدوس في النادي الأهلي، كان هو بيقول مدرجات وهي كانت بتمثل 8 زواج. جدي هذا كان مهندس محمد عبد القدوس أحمد رضوان. والده الشيخ الأزهري يعني وافق على مرض على أن يعمل ابنه مهندس في الفن، لكنه رفض موضوع الزواج. ليه رفض موضوع الزواج؟ قال له البنت دي أبوها مين؟ قال له مالهاش أب، أمها مين؟ مالهاش أم. طب مين اللي هيتقدم اللي يتكلم؟ مفيش حد. واحد اللي قاعد العرفة لو علمها المسرح هو قال له طرد من البيت. طرد جدي من البيت لأنه تجرأ على الزواج من روز اليوسف. استمر الزواج سنة واحدة ثم تم الطلاق ليه والزواج ليه. اتجوز احسان عبد القدوس. سبب الطلاق هو كما يقول والدي رحمه الله الأدوار مقلوبة. جدي يقوم بدور الأم وجدتي تقوم بدور الأب. جدتي لأنها وحيدة في الدنيا شخصيتها قوية جدا، شخصيتها قوية حقيقية، يعني الرجال تخاف منها. لكن والدي جدتي إنسان رقيق، إنسان فنان، إنسان ظريف ولطيف، مش حامل الدنيا هم. دور مقلوبة خالص. فهي تم الطلاق. من الحاجات التي لا أنساها مهما واحدة هي جدتي بدأت قصة لا أنساها، وهي مكتوب ذكريات حتى
تقول مهما وصلت المرأة إلى المجد فهي أم في النهاية. جدتي روزا اليوسف انطلقت في طريق في عالم التمثيل. كان هناك مسرح يسمى مسرح رمسيس افتتح سنة 1920 ميلادية مع يوسف وهبي، كانت هي البطلة. سميت ثورة بالنار الشرق. ثورة بالنار الشرق اللي هي المشهورة دي كانت تحرص على الفن الراقي. بدليل يسألوا ولادهم قصة تدل على هذا الأمر. لكن هناك بعد أن بلغت يعني شأن كبير من المجد ابنها احسان القدوس مرض، هو طفل. الدكتور قال لها يا اما تقعدي مع ابنك في البيت يا اما ابنك هيموت، اختاري. كانت انت تسيبيه مع ده ما ينفعش، لازم تقعدي جنب ابنك، لازم تقعدي جنب ابنك في البيت. تيجي في المسرح، خدي اجازه من المسرح. لم تتردد ان تاخذ اجازه من المسرح، وكتبت في مذكراتها تقول المجد كله رأيته يتمثل في أن يعيش ابني. نسيت مجد المسرح، نسيت كل شيء، نسيت النجومية، نسيت كل شيء. رأيت المجد في أن يعيش ابني يعيش، عايزة ابني يعيش. وفعلا عايش. هو احسان القدوس كان عاش حياة يعني غير مستقلة. إن هو كان في بيت جدتي وفي ذات الوقت في بيت أمه روزا يوسف. فجدي رغم إن هو محب للفن وعاشق للفن إلا أنه في ذات الوقت محافظ، وليس هناك غرابة في أن يكون الإنسان محب للفن وفي ذات الوقت إنسان محافظ. فكان يذهب كل أسبوع إلى أمه روزا يوسف. جدي الكبير رغم إن هو رافض أمه هذه، يقول لك دي مالهاش، دي مقطوعة من الشجرة بالمثل عندنا، دي مقطوعة من الشجرة ولا حاجة، وفنانة تمثل. لكن إيه؟ يقول لا دي أمه، في النهاية أمه لازم يشوف أمه. ما ينفعش نحرمه من أمه من حجة إن أمه بتروح مش عارف فين، لا دي أمه لازم يشوف أمه. فكان يذهب إلى أمه يلاقي جو كده مختلف خالص. أولا أمه في هذا الوقت روزا يوسف كانت عايشة في عمارة يملكها أمير الشعراء أحمد شاور الفجالة. هي كانت عايشة في عمارة هناك دي، وكان بيترددوا عليها، كان هي بلد صحفية، كان بيترددوا عليها فنانين ناشئين لكن لهم أمال واسعة في تحقيق المجد. كان لسه في بداية طريقهم، مثل محمد عبد الوهاب ومثل أم كلثوم وغيرها. كان إيه؟ جو مختلف خالص. في بيت جدي هناك تحفظ تجاه المرأة، ومفيش اختلاط. في بيت روزا يوسف أحمد شوقي أمير الشعراء أحمد شوقي ومعه مجموعة من الفنانين الناشئين مثل أم كلثوم على مش عارف عبد الوهاب على إيه. فوالدي تساءل، طب أنا بحب بيت جدي وبحب عمته أخت جدي هي ربته، وفي نفس الوقت متعلق بأمه، ودي بيحبها ودي لا يسلكها، ودي بيحبها أمه بيحبها ولا يسلكها. فإيه؟ نشأ احسان القدوس يجمع بين المحافظة والتخرج. إنسان محافظ، إنسان في ذات الوقت متحرر. وهكذا ابنه محمد عبد القدوس اللي هو ده. روزا يوسف لمن لا يعرف أول فنانة اعتزلت وهي في قمة مجدها احتجاجا على الفساد في الفن قبل أن تبلغ 30 عاما. قبل أن تبلغ 30 عاما بقت مصر وقت الضحك ومنى عايز كده، بعد ما كانت بتقدم الروايات الكبيرة بقت بتقدم الحاجات بالهيفة، قالت لا أنا هسيب. مفاجأة صعبة، تسيبي إيه؟ أنت في مجدك تسيبي إيه؟ قالت أنا هسيب. وتركت المسرح بس بقى إيه؟ قالت أنا هعمل مجلة. قالت تعمل مجلة إيه؟ وأنت تعرفي تفك خط العافية؟ قالت لا أنا هعمل مجلة. اجتمع حواليها، قالت تحويش الطعام كان ب5 جنيه، جابت تحويش الطعام كانت ب5 جنيه. لمت من هنا ومن هنا والاصدقاء هنعمل مجلة. طيب نسمي المجلة بإيه بقى؟ واحد طرح مجلة فنية تحارب الفساد
بتاعت 1960 بتاعت محمد مجلة حابب فساد وجود الفن. كان في صحفي ناشئ اسمه محمود التبعي في هذا الوقت جابها حتى رئيس تحرير. قالت تسمي مجلة ايه؟ بقى واحد بقى اقترح اسمه مجلة مسرح، مجلة ايه؟ مجلة ايه؟ قالت انا هسمي مجلة باسمي. يا ستي تقولونها هتسمي مجلة اسمه. واحد اسمه محمد سمي مجلة محمد اسم شو انت مين؟ انت فاكره نفسك مين عشان تسمي مجلة باسمك يعني؟ لو ما حصلتش ازاي تسمي مجلة باسمك؟ قالت لهم بصوا يا جماعه ناحية تجارية لو قالوا مجلة المسرح على بال ما تتوزع تاخد وقت، لك يقول لك الله مجلة روز اليوسف، الله روز اليوسف، روز اليوسف بتمثل هي فضلت مجلة تنفذ فورا. لكن مجلة الفن على بال ما يعرفوا ان صاحبتها روز اليوسف تاخد وقت كبير قوي. روز اليوسف بتمثل هي عملت مجلة كل يقبل عليها، ده اللي حصل. نجحت المجلة منذ أول يوم بسبب اسم، يعني اسم المجلة كان كافي النجاح. روز اليوسف سنة 28 صدرت 5 أكتوبر 25 سنة 28 بقت مجلة سياسية فنية ودخلت في المنطلق السياسي المصري وهي لبنانية الأصل، ولم تأخذ الجنسية المصرية إلى متأخرة. لبنانية الأصل. مع ذلك كل الصحفيين الكبار الذين على فترة مصر مروا بمدرسة روز اليوسف. منذ التبعي مصطفى أمين وهيكل وكل واحد بهاء الدين، كل من يخطر على بالك من الأجيال القديمة وحتى الأجيال الحديثة آخرهم إبراهيم عيسى كلهم مروا في مدرسة روز اليوسف. طبعا احنا من خلال هذه القصص يعني عرفنا جو الحرية اللي عاش فيه الأستاذ محمد، وعايز يقول لنا ان جو الحرية هو اللي بيصنع الفكر، وهو فعلا بقى صاحب فكر ممكن يعني يرتبط بفكر معين، وبعدين لما يتنبأ او يعرف خطأه يتنازل عن هذا الفكر، وبالتالي في جو الحرية فعلا بتنمو الأفكار وينمو الإبداع وينمو العمل. حب الوطن فرج عليا ومين يلومني بحبه دمي، ده ورد أحلى في عينيا من كل ورد تشوفه العين، ده ورد أحلى من كل ورد تشوفه العين. يا يعيش كريم يا موت كريم وفي بروحي وعلي حب الوطن